سلام حبوباتي، كيف راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وبصحه جيده. انا الحمد لله. اليوم جبت لكم وصفه وان شاء الله تنال اعجابكم، اللي حنديروا مع بعض صابلي. واش نسحقوا حنا في المقادير تاع الصابلي؟ نسحقوا 250 غرام تاع المارغرين، نسحق حبه تاع البيض وحبه تاع الصفار، رشه تاع الملح، paquet تاع الخميره، عندي 125 غرام تاع السكر و125 غرام تاع المايزينا، la vanille والفارينه. من قبل ما نبداو في طريقه التحضير، نقول لكم اذا كنتوا اول مرة تشاهدوا القناة ديالي، ما تنساوش ديروا لي abonner والضغط على الجرس باش يلحقوكم كامل الفيديو جديد اللي نحطهم. دوكا يلا نروحوا لطريقه التحضير. كما كنتوا تشوفوا، راني جبت المارغرين، نجي ندير كما قلت لكم 250 وتكون بدرجة حرارة الغرفه. معناتها كما كنتوا تشوفوها تولي تكون هكذا كي الكريم. نزيدو عليها السكر glace، نخلط هذاك السكر مع المارغرين مليح. كما كنتوا تشوفوا هكذا. دوك نضيف عليه البيض، بلا ما تنساو كما قلت لكم رشه تاع الملح. نزيدو المايزينا، و la vanille، ندير واحد المغرفه صغيرة تاع la vanille، نزيد الفارينه، نزيد paquet تاع الخميره. نخلط هكذا المكونات مليح حتى نتحصلوا على عجينه تكون متماسكة. كما كنتوا تشوفوا انا هملك طوبة اللي حنستعملهم، حنستعمل هذا الشكل، حنستعمل هذا، هادو الزوج هكا، وهذا الشكل. دوك نجو نحلو la pâte مع بعض. جبت sachet، حطيت هذيك العجينة تاعي من فوق وراح نحلها هكذا. ما ديروهاش خشينه بزاف parce que راكو درتو لها الخميره، معناتها حزيت تطلع. كما كنتوا تشوفوا هذيك الحلوة تاع في طبق التقديم، ان شاء الله تنال اعجابكم. دوكا حبيباتي ما بقى لنا نخليكم، نقول لكم مع السلامة، فيديو اخر ان شاء الله. نحبكم بزاف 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 في احلى متتبعات.